السلام عليكم، معكم موسى مسكيني. فدائما في لي فيديو ديال لا كونطابيليتي دو سوسيتي، فاليوم ان شاء الله غنديرو فيرسومون افيك روتار. بالنسبه للفيرسومون افيك روتار، لا سوسيتي كتطلب من لي زاكسيونير ديالها انهم يجيبوا لي زابور فواحد لا دات ليميتي، وكنلقاو واحد كيتعطل ولا جوج، دونك سا ديبون. ففي هاد لوكادي غنشوفو كيفاش لا سوسيتي كتعامل وكيفاش غنديرو لي كريتير. دونك عندنا ان اكزومبل: Le 1-3-2009, une société anonyme au capital social de 1 600 000 dirhams, divisé par 16 000 actions de numéraire de 100 dirhams, et créer la société exige la libération minimum légale à la constitution par le versement des fonds en compte bancaire de la société au 15 mars. Donc, le 15 mars, la société se met le quart l'eau. Donc, le 30 juin, la conseil d'administration du site appelé le deuxième quart. Donc, le 30 juin, la société Gatlom Ijebo le deuxième quart. Le 1 août 2009, Jabo le deuxième quart, sauf le souscription Mada. Il y a une petite Mada. L'image l'Inda 1300 actions après un retard de 2 mois. Mada Bercy, la somme appelée ce qui lui valait le paiement ampli des frais. Donc, la société فرضت عليها واحد لي فخي ديال، دونك غتخلص واحد لي فخي ديال 120 درهم مع لانتيغي اللي غنشوفو كيفاش غنحسبوها من بعد. دونك باسي لي كريتير دو لا كونسيسيون دو لا سوسيتي ا، باسي لي كريتير دابل دو لابيراسيون دو دوزيام كار، اي كالكولي لانتيغي. بالنسبه لداك السؤال الاول الوغ هذا باين ما فيش شي اشكال. غندوزو ديريكتومون لا كيستيون 2 اللي عندنا هنايا. دونك لا كيستيون 2 هنايا لي كريتير ابلي دو لابيراسيون دو دوزيام كار. عندنا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي اللي فيه 400,000. دونك بحكم ان عندنا مليون و 600,000 الى قسمنا على 4 تعطينا 400,000. اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابولي فيه 400,000، يعني هنايا الله قلنا لهم يجيبون. دونك لو 1 8 هنايا صيفطوا لي زابور ديالهم. نورمالمون خاص توصلنا 400,000، ولكن وصلتنا غير 367,500. دونك غنشوفو داكشي اللي بقى ناقصنا في هاد الكالكيل هذا. دونك جو ميكسكيز لا كاليتي دو فيديو. عندنا 1300 مضروبة في 100 مضروبة في 1 على 4. علاش 1300 مضروبة في 100 في 1 على 4؟ دونك ديك ماطا اللي تعطلت علينا عندها 1300. وعلاش ضربناها في 1 على 4؟ لحقاش بغي غير داك لوكار الثاني. دونك عندنا 400 غتعطينا 32 فوق 500. عندنا 400,000 ناقص 32 فوق 500 غتعطينا 367,500، هي اللي توصلنا بها، وهي هذه اللي كتشوفوا معايا هنايا. فمن بعد ملي غنساليو هادشي خاصنا نكونستيتيو فاش غتصيفط لنا ماطا الفلوس، يعني من بعد داك لو روطار كيما كتشوفوا هنايا. من بعد غتصيفط لنا 33,270 اللي فيها 32 فوق 500 و 650 و 120. بالنسبه ل 32 فوق 500 هو راه شفنا كيفاش حسبناه، هو 1300 مضروبه في 100 مضروبه في 1 على 4. بالنسبه ل 120 معطيه لنا في التمرين. بالنسبه لقدنا ديك 650 هما لي زانتيغي، ونشوفوا كيفاش غنحسبوا لي زانتيغي. فلي زانتيغي هما 32,500 مضروبه في 12، هو لوطو انييل اللي عندنا في المعطيات مضروبه في 2 سيغ 12. دونك 2 سيغ 12 هما دوك لي 2 موا دو روطار. وصافي من هنا كنساليو لي كريتور دو روطار ديال لاكسيونير ماطا. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا الفيديو، واللي عنده شي سؤال يحطو في لي كومونتير. في انتظار الفيديو الجاي ديال اكسيونير ديفاير.